انه ربحنا، اذا انا ربحت الله كتب لي ربح لإلي بنضل اهل، ان ربحت انت بنضل زعلنا. Okay. اللي بدعمني فيه واللي بدعمك انا مالي شغل فيه. حلو، خلصت صح؟ خلصت الجولة على الحمام جوز على الماكينة على قدام العالم. خلصت؟ كلام ما بدي. خلصت؟ خلصت. حلو، صار دوري احكي. تفضل، عم بسمعك يا رامي. اول شيء الجولة، شوف انا عندي الخسارة صعبة علي، هي واحد. كلياتنا. وانا بس ربحت علي والله يا كان الماكينة شايفة صفر، كان حيطة جنبي والله. وانا والله الماكينة جاهزة. حلو، بس شوف ال rank عندك مفتوح؟ شلون يعني؟ ال top عندك، ال top مفتوح عندك؟ مفتوح. حلو، عيفه مفتوح من شان يبين الدعم ويبين ايش نزل عندك. مالك على ايش نزل عندي ولا مالك على ايش نزل عندك. Okay، لا لازم يبين مفتوح ال rank عندي وعندك. نحن عم نلعب على الخط. لا. لك؟ لا، ال top بده يكون مفتوح عندك. انا فاتح ال top، بس انت مالك على، نحن عم نلعب على الخط. على الخط، بس ال top بده يكون مفتوح. الخط مال ايش بنزل عندك بدك تطلع بال top. لا يا حبيبي، يعني قصدك نحن عم نلعب على الدعم يعني؟ لا مو على الدعم، بس مشان ما ينزل لا عندي ولا عندك اشياء نحن ما بنعرفها اظلمك فيها. ترى انا في كتير ناس قالوا لي بهذا الشيء يا ابو كراد، انه خليني احكي اذا سمحت، انا ما بحب اكون الا بس باللعبة، بس اكون اللعبة معدل على الخط. Okay، بس ال top عندك بده يكون مفتوح. إيه، أنا ال top فاتح. عندك بده يكون مفتوح. انا فاتح ال top. حلو حلو، خليه مفتوح. بسم الله الرحمن اذا ربحت علي صحتين، واذا انا ربحت عليك كمان ما بعرف اذا صحتين. صحتين على قلبك، والله يرزقك انت واللي عندك. يا رامي هاي الضحكة. ايه ممنوع. ضحكتك الخناسية بلاها قدامي، لانه انا اللي بعرفك. Okay okay. جاهز حبيبي؟ جاهزين ابو كراد. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما تفتح اللعبة على شكل التالي. تفضل. الماكينة ما بصير تروح من قدام الكاميرا، قدامي هون، علي وعليك الحكي. Okay. عرفت؟ يعني ما بصير والله ها عبحلو، ايه عبحلو قدامك. تنفتح الجولة 5 دقايق، نفتح الجولة، اللي عبحلو ولا كلمة ما بصير يحكي، لا comment، لا مع اللي ربح عليه. لا لا. بتضل ساكت ان كان انا ولا كان انت 5 دقايق بحلو خالصين. بسم الله الرحمن الرحيم، يلا يلا ليش طالعين؟ تفضل يلا. بسم الله يا عيال. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، اتكلنا على رب العباد. يا الله، ولا تحدي رسمي ما خسرت، ولو خسرت هلا لك لا تخاف، امر عادي، انا مالي خايف ولا تحدي. إيه؟ ما خسرت، بس هالتحدي راح يخوفك يا رامي. Okay، انا شوف، انا وانت عارفين حالك خايف. انا ليش انا بخاف يعني انا مني لحالي، انا بخاف على حالي، عرفت؟ لاني انا واكب، انا ان شاء الله ما بخسر، بس انه يعني الخسارة شوي لا حول ولا قوة. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الجولة يا عيال صوروها، الداعمين صوروهن، اذا علقت الجولة، اذا فصلت الجولة ال score بضل مثل ما هو الرقم. لسه ما فتحت الجولة شباب، لسه ما فتحت. هلا بتفتح، 1 2 3 بسم الله. فتحتها فتحتها. Okay okay سحب. لا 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 ما بعلي، لا ترد، لا لا ما بعلي، شغال شغال، حتى عندي عم بقول نفس الشيء، شغال شغال. يا عيال عم بعلي يا عيال، صوروا ال score يا عيال، ال score اهم شيء صوروها. الله المستعان. ارحب ترليون، لك لا حدا يحط وردي، خلوا بس يفتح ال score. شغال ال live. ايه يا عيال، شيروا شيروا الشيرات 50,000، شيروا الشيرات تحت لك يا عيال هون. عيال هون عندك صبور، خليه يشتغل شغال. عم تسمعني؟ عم بسمعك انا. شغال يا عيال، شوفوه. تمام شغال. شغال. يلا. اذا علق عندي ولا عندك ال score نفسه اللي بده يطلع بده يتصور بنلعب عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. يا رب يا رب يا عيال عال double، ها. يا رب يا رب. عال double يا عيال، لا حدا يجيب شيء الا عال double. بس تكبيس، بس كبس، بس كبس، بس تكبيس، بس تكبيس، لا تحط شيء الا على ال double. تكبيس بس يا عيال. يا عيال بس تكبيس، ما تلعب الا تكبيس، بس تكبيس، بس كبس، بس دق على الشاشة، دق على الشاشة بس. يا الله يا الله يا الله. تكبيس يا عيال، لا حدا يسجل طاول، خلي بس العالم راب ارحب يا عيال. بس تكبيس، بس تكبيس، كبس بس. تكبيس بس يا عيال. شغال؟ که خوردم از دهان بندی در این دریا، در این دریا. بس تكبيس يا عيال، بس تكبيس، بس كبس، بس تكبيس يا عيال، بس تكبيس، لا تعمل شي طول، بس كبسوا بس على الشاشة. بسم الله، ما في double. اجى ال double، اجى ال double يا عيال، اجى ال double يا عيال، اجى ال double يا عيال. 10000 ال double لا يعلق. بس انت عالج بينك الكف وتفضل وارحب عالموت لبى عينك. ال double يا عيال، حطوا ورد الجلوان. واجب، بس انت عالج بينك يا الكف وتفضل وارحب. ضغط يا عيال، ضغط. انا الموت لبى عينك، افديك بدمي. انا عارف بنادم ما عم صوروني، ها. ما في احد. صوروني يا عيال، ما عم بين عندي، ها. والله انك ال double يا عيال، لا يروح لعند ال double، لا يا كامل ال double يا عيال، اخر 5 ثواني بال double تبعه. نعم والله. ال double يا عيال، لا يروح ال double يا عيال، ال double لا يروح. اخر 5 ثواني عبد السلام، اخر 5 ثواني من ال double يا عيال. العب يا عيال، العب ال double يا عيال، ال double، ال double يا عيال. اخر 5 ثواني، اخر 5 ثواني. اخوي وعالي شانك تاج راس الكل، عال double من شانك دق عال double فوق الظل. اخوي وعالي شانك تبغى تاج راس الكل، يا عيال الدنيا من يا عيال، وانت عالي فوق الظل يا عيال. انت السند، ما في احد غيرك اسد، والله انك كفو. سيد الزلم ابصم بصم انت، نعم والله انك كفو. يا عيال صوروا لي الداعمين، ها يا عيال صوروا لي الداعمين يا عيال. انتبهوا لا تستهينوا، لا تستهينوا. العبوا ترليون يا عيال، ما عبين عندي العدل والسموحة. ما في احد غيرك العدل والسموحة يا عيال. والله انك كفو يا عيال، ما عبين يا داعمين، ما عبين. الجولة عم تتصور. الجولة جولتكم يا عيال، بين عندك الجولة جولتكم يا عيال، ها الجولة جولة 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 جولتكم. يسعد دينكم. شكرا للجميع. طه ابني طه. جاي ناطح كبش. سلام ابو كراد، ابو كراد يا ضراب. جولة 5 دقايق، ليلة دخلة يا عيال، 5 دقايق ليلة دخلة، ليلة دخلة 5 دقايق، 5 دقايق. ما تنفذ حكم، ما تنفذ، اصبر لبين ما يخلص معلقة عندي الشاشة. ما تنفذ معلقة، عم بنزل عندي الدعم، اصبر. انزل ورجع اطلع. لا لا اصبر شوي، لا تصير لي نشيط ابني، اصبر اصبر، عتناطح كبش. الله يبارك في عمرك. مبروك عبود. عم تناطح كبش. كبش؟ لك كبش، ولك عم تناطح كبش. بالعكس. ولك ما طولت 5 دقايق. انت صوص. ولك ليلة دخلة 5 دقايق. انت ليلة دخلة 5 دقايق. انا لو دعدك كبش ما بلعب معك تحدي رسمي. انت مثلك 5 دقايق يا عيال. شكرا للجميع، كل شيء زيت وردة، كل شيء كبس، كل شيء سير. الجولة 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 مصورة يا عيال. والله لا اتشكر كل user ب user ه. شكرا شكرا، العذر والسموح انه عم بعلق. صوروا لي الداعمين يا عيال، الداعمين، بدي الداعمين. مبروك شباب، عادي. انت كمان اللي عندي دخل اللي عمل اي شيء. عم بعلق. خاص من كل قلبي لعينكم. شكر خاص لكل اخ مالي، والله فاكرين ان انا زعلان او متضايق. هلا الخساره بشعه، بس ما بصير نبين لهيك ناس انه احنا مزعوجين. صورت لي بدي الداعمين، صور الداعمين، صورتهم؟ والله ماني زعلان. هلا على الصفر. إيه، صور الداعمين يا عيال، بدي صور العالم اللي دعمتني يا عيال. خلي يخلص الدعم عمله، خلي يخلص الدعم على الشاشة. إيه، طق لها صورة، طق لهم صورة، كلهم صورهم، صور الحسابات، صور الحسابات. خلي خلي يخلص، خلي يخلص الدعم. يا عيال اعطيني سطل الوسخ اللي برا. انا يا عيال بدي اشيل ال بدي اشيل ال بدي اشيل المايك. سعود، خلي يخلص الدعم على الشاشة. سعود طلع عندي يا عيال، بس علينا نكسر الشر يا عيال. عطناطح كبش يا ولد، كبش عطناطحه، كبش عطناطحه، كبش يا كبش. كبش عطناطح كبش يا ابني، كبش. اخ يا عيال، اخ. انت بنظرك كبش، بس انا بنظري صوت. يا الله طلع الصعب يا عيال، داعمين كله الصعب. لا لا عود يا هوني المجرم ايرور، ايرور، ايادو، نور، ابو وديع، الماسترو، وائل، حميده، وائل، نقاط، الشيخ ابو خالد، عمر ابو الموت، ايهم، اليسا، عبد السلام، ليلى. طبعا انت لعب، عمادو، انت لعب تحكي كثير. الشاحي، احمد. طب لا متابع احمد. طب حموده يا غالي، كمان احمد، شكرا والله. سالم، يوسف، ابن عفرين، عمار، قمر، غسان، ابو الناحيه، كمان ابو الناحيه، اوروب، امير، ام سامي البقرة. شكر خاص لكل الناس اللي وقفت. العمدة ابو عمار، اسماعيل، نورس. الله يحفظكم ملك. ابو سمير، ابو سمرة، غريب، ابن الاردن، ناصر، ابن العراق، حسين. والله شكر، والله مالي متضايق ولاني زعلان انه في ناس دخلت موجودة وما عاد دعمت. والله ماني زعلان. سركارة، بضلوا انتوا جرارة، وخواتي. حنانة، غير مرة عادي. تعال يا ابي، تعال. الصعب. خلصت؟ سعود. خلصت؟ لسه بنزل دعم، اصبر خليه يخلص. ما عاد تنزل حبيبي، انا بشتغل عندك. خلصت؟ الكباش، الكباش كله، الكباش فوق الكباش. لك ابني الكباش. الله يرضى. لا لا لا، انت مالك على، انا بدعي لهم دعاء ما استجاب. الله يوفقكم، روحوا. الله يوفقكم، روحوا، شكرا. 5 دقايق ليلة دخلة، شو هذا؟ يلا ضايع، هلا وصل لتحت بقى الدعم، هلا وصل ضايع، خلص. حسابات المخفية كمان. ايهم حبيبي نزل ورجع طلع. ابو ربيع سالم، انزل وارجع اطلع، ما بروح نفس الشيء. لا بيرو. شو؟ لا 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 لا، ما بدي انزل، ما بدي انزل، نفذني حكم. لك شكرا يا عيال، والله شكرا، الله يبيض وجيهكم. شكرا. بعد الحكم في مفاجأة صغيرة يا عيال، بدي الكل يصورها. يا عيال سامحوا، مخطي ما بتنفذ حكم لبين ما تفتح جولة. ليش حبيبي؟ تفتح جولة 5 دقايق ما بتحكي ولا كلمة. لا ما راح افتح، بدي احلق هيك خلص موضوع انتهى مربح. لا ما بقبل، ما بقبل. كيفك؟ الفصل شلون كان؟ الجولة وحدة خلصت بحلق. لا بتفتح جولة 5 دقايق ما بصير ولا كلمة. هذا الحكي ما انحكى. الفصل شو هو؟ هذا الحكي ما انحكى يا حبيبي. نفذ حكمك ابني، نفذ يلا. ايوه مو بكيفك يا ولد. يلا يلا نفذ، نفذ نفذ حكم، يلا سردب، يلا يلا قدامه لك، يلا بضاعة مخلوفة يا ولد. يلا دي، يلا نفذ حكم، يلا يلا يلا، معلش يا عيال، هيفوه هيفوه، يلا نفذ يلا. حالته حالة العروس دخلتها 5 دقايق ما طولت جوا. لك على الصدام. هاي البنت اللي بتتجوز وبدخل عليها فحل ب5 دقايق. ضاع مخلوفة والله. يلا يلا يلا. حط لي فيديو، بنزل لي فيديو عم بضرط يا عيال، تذكروا؟ وقت قال رامي عبد الله وعمل هيك ضرب. عادي. الكل عندي ما يصغر يا عيال، كلياتكم تاج وما يحتاج. كل انسان على قيمته. كلياتكم على راسي. اعطيتك قيمتك، قيمتك. بس اعذروني بدي اعمل شغله، شغله ما هي كويسة، بس ما تصغروا اللي عندي، وبدي الكل يصور، okay؟ ابو كراد، اذا انت بتضرط انا بشخ عليك. يلا ابني يلا، يلا لك، يلا. زغرة زغرة، بس ارفع بنطروني، خلي لا تفتلوا علي شالح. سوق حط هذا. ما بتصغر. اصبر علق من المي. يلا لك يا عيال، بطل تصغر الشاشة. هذا اللي بضرط علي بقول رامي عبد الله بضرط، واخر شيء بطلع بحلقة على الصفر وبشخ عليه. صارت هاي لولد ولدك بتضل معك وين ما بتروح وين ما بتجي، بقولوا لك رامي شخ عليك، رامي عبد الله شخ عليك، صارت ذكرى مستحيل تنتسى. عرفت؟ مستحيل، ما بخليك تنسى. انا بتطلع من عندي تبرك تقول رامي عبد الله وتعمل هيك فف على اساس انه يعني زلزال زلزال. يلا غسل الجوال، معلش الله بكبه بكبه بكبس فواش عليه. صور عم بيت نجست حالي، خليك بدي بس اغسل شوي. نجست حالي. ليش فصلت الجولة؟ أنا مالي واد عندك بلاك. وبتغلط علي في حقي، عرفت؟ بضل بتفرج عليك. ايه حقك عادي. بتنزل فيديو، بتنزل فيديو. شوف انا بعرف ان نيتك مزبزب، عرفت؟ وخليتك لبين ما تحلق جيت عملت لك. لا شو لك؟ ها؟ لا شو حلقت لك وانتهت القصة خلص. لا نحن قلنا بتحلق ولا كلمة ب5 دقائق، يعني وانت عم تحلق كنت بشخ عليك جوا. على التواليت وطلع زبدك وتشخ على التليفون. هي كبيرة بحقك. انا حر، انا حر. مو عليك، الحق على اللي فوزك. على الفوزني. يلا بدك شيء؟ سلامتك. شخين عليك مش الحال. يلا يلا يلا. بتحط عبد الله اخي تقول رامي عبد الله عندي تحدي معه، بتحط فيديو بتنزله تبع الضراط، اللي يصور تبع الضراط عرفتوه، وانا ساكت له يصور لي وانا شلون عم بشخ عليه جوا بالمرحاض بعد ما فزت عليه، شلون كان عم هايط وشلون انا شخيت عليك. بالك بعرف لك اياه انا. نزل فيديو هو عم بضرط، عندك الفيديو؟ صفحته. نزل فيديو هو عم بضرط. ثواني. بدي الفيديو بس. لك اياه؟ يا الله يا عيال. والله شكرا يا عيال. فوق في داعمين بيركي عم بعتولي، عم بقولوا لي ليش هذا بتلعب مع مين انت؟ سامحوني، سامحوني انه انا اخطأت هالخطأ الكبير، انه لعبت مع شخص صغير. سامحوني ايها الداعمين. اللي حذفه انه اللي بيركين الداعمين يعني، فزتوا هيك بس هيك يعني شغلات هيك تسلاي يعني اللي فوق. ثواني اكيد بيعتي لي اياه. يلعب معي ضيع بس، يلعب معي تحدي حلال على الصفر. ايوه اليوم 1 الشهر ماشي شباب، ما بعزمكم بس تكبيس عليكم شباب. في واحد عم بترجاني يلعب معي ضيع بس، يلعب معي تحدي حلال على الصفر. الكل والله اللي فوق يا عيال تعبيت شخاخ. تعبيت شخاخ، نجست حالي. عيب عليك لك والخراب لك، برا لك برا، خراي عليك وعلى عيب. لك انا حمار يا عيال. يا الله والله شكرا، والله شكرا. هبه رهف شكرا. المجرم بينو. احلى كاسة جاي. ايروز لك الصعب، يسعد دينك. نور ابو وديع، الشباب كلها ماسرو لك كل وائل. يا عيال دائما بساوي ضغطة قاصة اخر الشيء، دائما بساوي سبحان الله. لك انا شو بلعب تحدي يا عيال؟ لك انا لازم ما العب. مو حرام عذبت العالم؟ مو حرام سعود المخفي؟ لك مو حرام؟ صار يحطها بالناس. مو الحق عليك، الحق على اللي ربحك. هاي انت ما بتشوف حالك انه شلون عم بتضرط؟ بتعرفوا ليش ما قبل يفتح جولة يا عيال؟ ليروز الصعب، سعود المجرم، بينو. بتعرفوا ليش؟ لاني عينه ضيقه يا عيال، على اساس انه مشان بالجولة الثانية اول ما يجي لي دعم وحركات، عرفتوا؟ انه مشان ما يخسر الجولة الثانية تصير score باخي بال live الثاني. لك عالم لبعارك على الاشتراك يا عيال. بدي اقوم اتحمم كلش خوخ يا عيال، شخيت حالي. لك يسعد دينك، لك يسعد دينك، لك يسعد دينك، لك ولو بالعكس الداعمين عم بعتوا لي عيال شكرا على الشخاخه يا رامي. عم لي عم لي شكرا انه شخيت. زعجنا انه عم ضرط بقول هيك. عم بقول انه تحدي رسمي وبمسك حاله بضرط. عم بقول لي شكرا على الشخاخه. اخ شرب شاي شرب. لا والله ما هو المجرم يا عيال، الشباب اللي موجودة والله. انه يستحق. والله بعرف حالي انسان. شوف دور اعطيني بوسه ولكن دور. لعيونك قبل الموت. دور. انا وبالشارع بعرض خواتي. انه يستحق. نعم. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الف مبروك يا ابو الريم. كرم الله. الشباب اللي فوق ضيفوني. ان شاء الله الف مبروك، وان شاء الله النجاح الاتقل واتقل. لك يا ابو الموت، ارحب يا الصعب. يا ابو الموت يا عيني. بضاعة مخلوفة. شفت شلون بنزل وبضرب؟ شفت الفيديو ولا لا؟ شفته ايه. شفته؟ ايه. جيت اشخ عليه قال بقول لي اخر شيء الناس اللي قشروا، الناس اللي الحق على الناس اللي ربحتك. طب اذا انت عم تنزل فيديو عم تضرط. صحيح. لكن صحيح. لحية كبير. ايه نعم. بيستحق اكثر من هيك. انا اقسم بالله بتعرف شو انا توقعت؟ تحطه بالتواليت، تحطه بالتواليت، سكر عليه التواليت. التليفون كله هلا بده غسالة بدي اغسله. بعد عني مسافة، بعد عني الكرسي كله شخاخ، حبيت حالي نجست حالي بدي اغير. يا عيال بينت الشخاخه وانا بشوف عليه بينت؟ لا لا بينت يا عيال. بيجوني الفيديو وعم شو بعد ما حلقة وشخيت عليه. بدي اياه يا عيال. جيبوا لي شوي حلو وجيبوا لي الاكل المشاهير. لك زينية كمان، زينية بيركة، زينية لك بيركة، زينية بيركة. لك يسعد قلبك. ثابت ال score، يعني ال score. شغلوا البرشاو. صغير مفتاح صغير وليك ايه. لك بنتي مفتاح صغير يا ولا شو؟ جاي من رابي. يا عيال ضيفوا لي الدعم من فوق. شلون بدك اتشكركم يا عيال؟ والله العظيم اقسم بالله صايرفين علي اكثر ما ابوي يشتري لي حليب وانا صغير. الله يبارك في عمركم.